أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط به الحد صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا القضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.